الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد عباد الله اعلموا أن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة أجارنا الله تعالى من البدعات. قال الله تعالى يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد مالي ولم يكونتينير تفسير ما سورة المائدة سورة من نبيكم الله دومو هل بكرة الله دومو لكيتو بيلو نرجع هيجو توبا هيجم توبا أبي إن شاء الله. سبحانه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما واتقوا الله الذي إليه تحشرون. صدق الله العظيم. ماريولو أكوكو أحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما. حرما أو بوزيتي منتي حلال حرما نافل عليكم حلال إحلال تحريم. دونك نيكو حرما ولا أوبوزيتي حلال لك. الحلال الذي لم يلبس الإحرام ولم يدخل في نية الحج أو العمرة ولم حلال ني بكوالا هيجو كيتو حلال موامن نيتي إبي يارنا مكة جيس إلى الله إما هيجو إما هيجي كي ميمو عمرك بس إحرام نية الدخول في الحج أو العمرة وليس بقول لبيك حجا لبيك عمرة. دونك أكوكو أحل لكم صيد البحر يالا ترم أتافو يجي ديغاليا كوا فونغو حرامي عليما واني سبولو وجام au contraire le fal barri wal bahri wala be bulanya donc wa ben be jito wala da alo ben be jito wul wanga bum ba tintikan tal ala la funsiri ala ala hikmo mo be hakilla barala atala halo ala wuri men yotahi ala suboɓe ni tarabato hal ni itarata ifanan ɓe tamalane sigala ko dolu même ay kay wuti isol dumu hali min kanatake itel daatale hali min kanatake so soro fanga ɓe albarrumaila barrumai subo men si balu jeeto ha balu tintula dol ko hali makanatake isa ɗum wala men gañi barrumai ka kanatake wala gañi mais fen naɓe jeeto yo watto dani fen siyama mbije men ɓe jeeto amen ɓe jeeto ya wolu allah kilala ani so mbeɗalamo men ɓe mbiɗata ako haala uhilla lakum saydul bahri ba kono wañi feŋolu ba kono feŋolu alu ka menu
ba gono fe menu muta aloki iwani aloki muta o va me fo wanyo ko say aloki muta mata an lakum wakita mufenta aliyam wali sayyara anin bi aslalu sayyara imejendi in to be fola ni ko bi ko sayyara mo ko to tamala to sayyara ubi wala wa hurima alaykum saydul barri ko asagita mamang tinti waji fengolu wala haram talwala madum to hurma fanni albi ihramo wattaqullaha aluka kata aluka ifantanga alama aliyamal men aluko ke al fatandiya men ma aluko tuye wala mu wattaqullaha inti alladhi ilayhi tuhsharuna البيبي مدن نمم الحشر قال ابن عباس وسعيد بن المسيب أو المسيب سعيد بن المسيب ابن عباس كو وسعيد بن جبير وغيرهم أني تنولا في قوله تعالى رافو وإلا لكم سيد البار يعني ما يستاد منه طريا أنت من كندو متا بات طريا لحما طريا اسمه كرب ولا ألسبن كرب متى إمام يقول كرب طريا مولد وطعامه ما يتزود منه مليحا يابسا لا بتعرفوا طعام من طعام لا دوبيه سورة المائدة فلو طعام ذبيحة تم كانت فنو جان يبقى فهم منه لقوري كوكو كالا ala ko gala mara hatati akana fiya min ta'amu fadaru mawlid ma yutazawwad minhu malihan yabisan albata la ko gala ja ko kala pati ko di hake kenda martala ametiya wala وقال ابن عباس في الرواية المشهورة عنه ابن عباس كو رواية لا ممالون تابع وكتب منتي رواية كتبابل نيكو في الرواية المشهورة عنه له أكثر من رواية voilà رواية من ملو تابل أكو سيده ما أخذ منه حيا يغاب سيد البحر كون ألغى في من متاكين دولا طعامه ما لفظه ميتا ما يغاب من باي أفاني أجيفه وهكذا روي عن أبي بكر الصديق وزيد بن ثابت وعبد الله بن عمر وأبي وأيوب أبي الأنصاري رضي الله عنه وإكرمة وأبي سلمى عن عبد الرحمن وإبراهيم النخعي والحسن البصري والبير نفو نينجي ناتا يغفر متاكدو سيد البحر طعامه كمم فايتانا أبي كتو كلمة سيودو دو من فرمي دجالا أكو كالا غالا مرا وفرمي فاري دو فرمي فاري voilà follow le indo riwaya mkol غسيا بل follow ولا مراجع ودي وقوله فساكو وطعامه البر كلام تمن نفيو أبي بريلين دوما يقال أوري لغو كوغو بالا قال يسنو دو بلالي ولا آتنا غلاءنا لقينا في من الأمر من سفرنا هذا نصبا هلا نقول كو طعام كوي جاري ولا تمور هلا وقوله متاعا لكم وللسيارة ألاف متاعا أي منفعة وقوتا بيغالونكو يجي جارينو وفلو بيلباتو إلا فهم من نقولي إلا غاغا خنفاسو تاتو وبيغادو مفنا ولا وجدت منفعة ألغا بين غاغا أنا فلو للدالما ونفهم الدالما وقوتا ألغا بين كدو مفنانتي إلا كيلا بلوتي
لكم أيها المخاطبون منما فمخاطبون المخاطبون أي الذين يتكلمون المخاطبون الذين يستمعون يمن ميلا فتح ولا لا وديا أن صرف فتح أن ضمغي بوجهنت المخاطبون هم الذين يتكلمون ولا من يقول المخاطبون هم الذين يستمعون إلى كلامك من بيلكم ولا من ايوه بون وللسيارة وهم جمع سيارين نيغا سيارين ولا جمع له سيارة تاو لغاكي جموتي et au contraire bakaratun kiling bakarun asiyamama inta au contraire sayyaratun tamala siyamama sayyarin tamala sayyar tamala kiling qala ikrimatu liman kana bi hadratil bahri was safari akwai mulul ma sayyara min bi badala ديري متامنا بعد على أن يبيع سلام وقال غيره أتركوا الطري منه كو دول فرانكو كو فين كيرو لو يجي كيرو لو لمن يستعده من هادرة البحر مؤمن به يجو متلا بعد على وطعامه ما مات فيه وفلان كوكم فتول الطعام أو استيد منه يغمن واني وملح وقدد إغا على كوكو كالا فين زاد للمسافرين والنائين عن البحر هذا نقول زادا هكذا فندتي للمسافرين بأسلالهم والنائين عن البحر أن يمر سبل البحر وقد روي نحوه كوي غنيهم في الله عن ابن عباس ومجاهد والسدي وغيرهم روى الإمام مالك بن أنس عن جابر بن عبد الله قال إمامنا أنس كو مالك كو أراتا أنس ما أكو باس رسول الله بعثا قبل الساحل كلا ستولكي بعد ما فنلا فأمر عليهم أبا عبيدة بن الجراح أبو عبيدة بن الجراح كلا أميرتي وهم 300 وغاترهم وكمة 7 وأنا فيهم أكون تميدوتي قال أكو فخرجنا نتنابو حتى إذا كنا ببعد الطريق فنيزداد كم بسلوتو نفندو بنتا فأمر أبو عبيدة إلى أمير يا مري بأزواد ذلك الجيش كويغا كويغا فندو ينين ستوليا فجمع ذلك كله غيب مالي فكان مزودي تمري خاطر التمري لمو إلى فندوتي قال أكو نو فكان مزودي تمري كنت لا فندوتو متمري c'est-à-dire furba fando bidan ani kamanyan fando donc furba fando bandi nga silen ako be gana itamadi kamanyan fando ito ma fu ko ntala minti ito me etanto ntala minti ntakela wa ni kila gamen sala sama même pour ko amiglem ame masos imam masos ha bien à la réserve la probable d'abord donc au réserve alors ni d'abord qui le vidé ah comme vous le gagne to gagnante ah so va que le gol comme vous le gagne to gagne
كيف تجيب أبلا كم زوجة تبتا وتنو ورتا على أيدي وراسي يبغى لي يمبرزهم والله إلى حكيلو ما نيجو كم كان لبتو إذا كلا كم كان لبتو ولا قد لبنا مسوسو بين أتيتا تكوكو مزودي تمر كنت تاتو متمرد قال فكان يقوتنا كل يوم قليلا كاتون سنبيدا يني أبي هل يتامو بومباتي ها بوي بلو سوسياليزم ها بوي بلو ها دوما سو بلو سابيل دوني حتى التمرة ها تمودو فمو أجي تمر كيلنا ديمو كيلما أكو حتى فني هابنتا فلم يكن يصيبنا إلا تمرة كو أنا طلبان أبي سوفو تمرة كيلين فقلت وما تغني التمرة كو غاني نينكا كو تمرة ميمو فادي أنا بتي استفهام إنكارو فقال فقد وجدنا فقدها حين فنيت أكو كونا على كلنيا سوتو تممنا بانتا قال ثم انتهينا إلى البحر مولو تسير ناتنا بعد على فإذا هوت مثل الزرد كنا تنا بلنجة أبل فعل يكون فتكلو بس الزرب يغفر من فعل بالزباي حديثه بيجي الله كلا لا حديثه بيجي فأكل منه ذلك الجيش ها فأكل منه ذلك الجيش أكون ستو كومبلي غادم 18 ليلة تلتني الناني الله تلتني سجي الله أكبر ثم أمر أبو عبيدة بضلعين من أضلائه فنصب أتونكم يتغلبا دل سيدنا أتجكلمه يكون نيلا يقول فراتلما تجكلمه كألا مرا ثم أمر براحلة فرعلت أنا تنا في كيرا بوجي هو متى يقولوا كتا إني وتاتا ومرت تحتهما فلم تصيبهما كوي تنبتا يكوتو إمام مغالا وهذا الحديث مخرج في صحيحين كان صحيحين كنا وروى مالك عن أبي هريرة قال سأل يو دي الله كلا كو حديث بناري كو نعم سيكون شامل سأل رجل رسول الله فقال يا رسول الله أنجنا لا كلمتين حديث والفقه يحكيو كيف كلا مينك إنا نركب البحر كنت رسيبك باطل ونعمل معنى القليل من الماء كنت جندين سبب تلاجي كنت ليه ولا جيكو ولا فإن توضعنا به أتشنا نين نوصل متالا جيدا واسم متالا أفنتوضع بماء البحر أفهمنا زين جيسي ما وتمولا نصلي متا باجيلا فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لك لكم هو الطهور ماؤه أكو باجي أجيب سنيارين الحل ميتته أجيفه بدهر وبيمونينا إنك سلجي منا أو تو سلجي فاي أكيد كتفنا فاي من توتي أنسي سلجي متالا المنا تكمل فادا فنانتو الغدو أجيفه لا سادم كيف هذا عام تنفل لا ببلو نجيلا إما بيرك فلا وقد روى هذا الحديث الإمامان الشافعي وأحمد بن حنبل وأهل السنن الأربع شافعي أحمد بن حنبل أن سنة مولانو إنه والغاء الفلة والجوت سنة مولولو بتا فلة بس أحمد بن حنبل مسند بابا نمبر وصححه البخاري على صحة والترمذي عن الترمذي
وابن هبان عن ابن هبان وغيرهم عن التنون. وقد روي عن جماعة من الصحابة عن النبي بنحوه غيرهم في الله جماعة الله كلا صاحب الله جمالا ونينيون. وحرم عليكم سيد البحر وكما ساقوا الموتي نتنبيه لنا آية كتتا. واتقوا الله الذي إليه تحشرون. قالوا سلا دول بي نملك أقول بساجلا كو واتقوا الله الذي إليه تحشرون. ألو إفانتانغا ألما ألو على يامرون باتو ألو على فتن دول تجي ألو بتالا مدينة على من بطلا. يقول تعالى ألكو واخشوا الله أيها الناس واحذروه بطاعته فيما أمركم به من فرائضه. وتاجه تقوى نتجاوز إنه امتثال أمر الله واجتناب نواهيه. كو ألغى سلام على ألغى مفيا على ما من بين متقواتي ألغى يامر لبتو يامر فرنا يامر منا أكتفر التي أنا ألغى فتن يامر ما بتاتك حرام كوتبا بتاتك كون كوتبا ألغى بيتي. في هذه الآيات التي أنزلها على نبيكم ألغى آية من نجي على النبي محمد من النهي عن الخمر والميسر والأنصاب والأزلام وعن إصابة سيد البر وقتله. نمن بفنا فتن دي كولو كونو ولا مو دولو ميغاتي ولا مو كاندا بوماتي ولا مو بمباوتي جلان اليا ولا مو كالوتي pariyeti agudola wala mu larion e fongo wanyoti kulul kono nibe ihramoto alinqi ifa fi al ihramkum fa inna lillahi masirukum wa marjiukum alu kanka ala matanga munna albi tala telema albi labanna telema albi sagila telema fa yu'aqibukum bima'siyah dul kesilen ala galu yagan katala ala mun kisau. Bon ayo men bukaramba جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم. أكوكو جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس. قال كعبة مؤوليا économie source قياما يمو économie لتي économie source alin l'Allemagne na ayo lobiye ko la tutu sufaha amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama wa qiyama wal min ka maka halni min saudiya tilinta halni man petrol sotolu makasiban mo na bidila maka ebe traitement to kuntla aéroport là-bas barrage là-bas dala kempla dala biuru lani lulu be soledi imira mo million saba woni ni le modi $275 2,750,000 modi nkili ntamu anu wul fana be ni la budi pakere be tala etala me utiliser li ala ta yamu ko toje wala apla ala da ko mo ko ta kay joto li yashadu manafi alahum wala adlan nin mo won ko yiyan sikar makka
aya sika yulana tunna ba ti musika yidi aja yidi na ala ga be ko londa ngitan na ala ko garga ta ala ga yidi ke ala man alla mu dafa dul bonon soto ji ala ko commerce ki ji ko commerce wala ga je la wuli fu ndu kamale ite ga tagina africain panol ti do ta silwa ta ti do ta be ta ga yi gonta ta yi gon bulla ji o mu dafa wala mu qiyamai ala ka kaaba ke wonati anin bato men fana be kalaji alu nga continue ko جعل الله نعم ولا أكو يقول وجعل هذه أيضا قياما للناس أهاكل لو فلتي مغليا كما جعل الكعبة قياما لهم فحجز بكل واحد من ذلك بعضهم عن بعض تعرف ما معنى الحجز ريزيرفي من نعم بالي أكو كسير الله الكعبة البيت الحرام قواما للناس قياما أبيكلي لماذا قواما كسرة ألف واو لا ياو ولفلو بتمر أمينو فيها أمان كيني أرام كنت قواما donc واو تسكين إتو واو تسكين سكون فلو فنان بنتا أضرمت في الياء لماذا كان من المفروض أن يدغموه في الواو أيضا أضرمت في الياء لتناسب حركة القاف قوامة يقول قيامة للناس الذين لا قوام لهم إيكونومي تمومن بلو هكي إيكونومي سوستوليا من رئيس يعزز قويهم عن ضعيفهم إلى منصول مبا مبه مغو لامفريغلو ريزيربي لا إنو مغو بانغمالو ريزيربي لا لامفريغليا ألاكو خذ من أموالهم صدقة تؤخذ من أغنيائهم وترد إلى فقرائهم على فقرائهم هذا حجز القوي للضعيف ومسيئهم المحسنهم أني مكرول لي مودي الله وظالمهم المظلومين أني تونيجين تلو أني غبن تونيجلا والشهر الحرام والهدي والقلائد يقول وجعل هذه أيضا قياما للناس كما جعل الكعبة قياما لهم شهر الحرام أني هديو أني قلائد إذا قلائد من لا كعبة لا قلائد إلى فوق توني ما بري فمني يترمى بري كفو كعبة ستار لا فحجز بكل واحد من ذلك بعضهم عن بعض أو برزربي يغني إذ لم يكن لهم قيام غيرهم مناغي لمرا مسيكي السورس إنكم تبلفوه وجعلها معالم لدينهم ومصالح أمورهم أكيد دين ولا سيمبولوتي أني إلى منافقة وجعل تعالى الكعبة والشعر الحرام والهدي والقلائد قواما لمن كان يحرم ذلك من العرب ويعظمه بمنزلة الرئيس الذي يقوم بأمر طبائه كو أغوكي ريزرب تيما يبيري تلا منكو يكو منصور من فنمبي يري تلا alamara mugol kunyame wa amma al-kaaba sila fal haram kulluhu alafu ko kaaba al nyaay bum tiga men na won tele haram ko no yele mu kaabati to tamen wa sammaha Allah haraman qala ga tola mun haraman li tahrimi iyaha an yusadu sayduha
mun na ala ka to la haram parce que to haram o kiji ko mo wolo ka wani o ke albato faamu voilà bon ayo men benari ko mamoro wa anna la bi kulli shay'in alim yaqulu ta'ala sayyartu lakum ayyuha an-nas dhalika qiyama mukalen sus in komti kay ta'lamu al-fasalo anna man ahdatha lakum limasalih dunyakum ma ahdatha nimmen tata fem kuta kriye silek al-tema alla dunya munafagala mimma bi qiwamukum alla sus in kom bemenna alla lu fegal bemenna ilman minhu bi manafi'ikum wa madarrikum idum na munafaga logato ila toro logato annahu kadhalika ya'lam jami'a ma fi samawati wal ard ko alahu wulon nyamen pem panam be sanga ni ndugo ko holon mo nyale mimma fi salahu ajilikum wa ajilikum wala tulani prononcer ya gani ha ni ko ajilikum tan jonjogo sai ajilikum alim men panambe dugundila ولتعلموا أنه بكل شيء عليم فاسألوا على أتلا نوتا كوبيلا لا يخفى عليه شيء من أموركم وأعمالكم ألا بارو نالا كونيالو ومن نغم ألما وهو محصي عليكم أبا الكرس لا بملك أبا الكرس لا بملك المحسن منكم بإحسانه على كل ما كلا أو سرا جمالا والمسيء منكم بإساءته أكرم كلا أو سرا أكرم لا اعلموا أن الله شديد العقاب وأن الله غفور رحيم إغاني أبتي ما كونغو أكونغو ستونوفو مولي بأمان دوما أكانا كمغتي أمان ستي ممبور لمما وأن الله غفور رحيم كاهن لمن سورة فرماتي yang aku fulo la dinja kala mo nima kela sara dimala akun kela sara akurwala ana tana sifatu laban kurun kela sara la ani nima kela sara la be bataje illa anna allah shadidul iqab alladhi limusi wa anna allah ghafurur rahim lil muhsin voilà يقول تعالى اعلموا أن ربكم الذي يعلم ما في السماوات والأرض ولا يخفى عليه شيء من سرائر أعمالكم وعلانيتها المارك من فين بينهم سكن ندوغو الله بم من نقامة الله من نقوم الله من لانكلمة الله من غلوبا الله أنكو منسو شديد العقاب على ينكتو سموه من أصاه وتمرد عليه من نا أمسوسو الروبنتام مرتتا تمرد وهو غفور للذنوب من أطاعه وعناب إليه مؤمن كان لبط أخيفان ساقام هنسود جنوب غفر له وبي خسانس دي مولما من غا أمسوسو على كيف ساقي رحيم به أن يعاقبه على ما سلف من ذنوبه قال له إنه خبوه مهما كا أغا هن أغا تراجع عن كتا جنوب بنتم بتا أميوكي نيري فنساقام بعد إنابته إلى فنساقه قولا وتوبته منه إلى توبه قولا ما على الرسول إلا البلاغ بارغل فوينتي كرمو ولما فوينتي كيلامو ولما فغا فاليا ينغني ينماني لا من دي أسلم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر لا من دي غاتا لا من دي غاتا والله يعلم ما تبدون وما تكتمون والله ألا أتلا الغلون دي كفلنا ألبي من نقولنا ألبي من لنقرمالا وهذا من الله تهديد لعباده ووعيده على بلو مكون وربال مينتي يقول ليس على رسولنا الذي أرسلناه إليكم نكيل أنا منكي الماء فين تاتما إلا أن يؤدي إليكم رسالتنا
فأغنى كلا درون سالم كلا لسالم ثم إلينا الثواب على الطاعة وعلينا العقاب على المعصية نتلا سلين نمنا نكان لمتا إسرا بنتلا نمنا نيبان وفنا يغنغدو بنتلا وغير خفي علينا إلى بانبا أنينا سوى وانتنو ننتما المطيع منكم القابل رسالتنا وبين سنتن تلكيلا أغن أكيد مما وطا كمبو كان لندي من العاسي العابي ورسالتنا مومن فلان يبان na message ma mo fanallo لأن هاتون دالا نعلم ما عمله العامل منكم بس انت قالوا البارد ديغون انا كمان بارا فأظهره بجوارحه ونطق به بلسانه وما تخفونه في أنفسكم من إيمان وكفر إلى منك ني ولتي سلطة إلى ديغوني يلو ولم عمله بجوارحه ني غاجا كودي بملومن قال غادي جوارح لمبيت ما إبن من فلان فلين نغلا سبحان الله الله أكبر لا إله إلا الله ألا بقول بيرما أنا ألقى من فلان نمران صوت بيت كاو بيرن ولا فمن كان كذلك لا يخفى عليه شيء منسوب من بونيا فم من ضمائر الصدور من بصندوق ما ومن في الله أبدا وظهور أعمال النفوس من ألقى من لنكرما ألقى من قلوبا وسرا أني أنقطع أباتهم فحقيق أن يتقى كوتا الوكالة تنقى ومسوبة قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون. صدق الله العظيم. إليه يا بك نمانغاني أمباسي وكذا كنتي. يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسوءكم وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبد لكم عفى الله عنها والله غفور حليم. قد سألها قوم من قبلكم ثم أصبحوا بها كافرين. يقول تعالى لرسوله ألا قال كلا أما فلا كلا قل يا محمد أفو إنت محمد صلى الله عليه وسلم لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث. مريم خبيث اسم جامع لكل ما يضر الناس. تو مدين ديغلمو بس هذا ما نيجي ولا أنت لنيمو كنت من كويه كم ما جاء القرآن كنكو جنبه حرامي فاهم كو أيوة اللي نيرام بكو جنبه حرامي كا أيوة يترنا القرآن كنكو الخبيث تند الناس مغطورة نيرام يجي كنوبا إبا أكمبا أبي خبيث donc jambala ko dal ran ala haram ta docteur men ka ko jamba khabis ko khabis ta sa ko khabis voilà donc be ben ta ko khabis ala dum ko khabis be haram voilà يعني أن القليل الحلال النافع خير من الكثير الحرام الضار كو حلال دومن ديو لا أي يا أيها الناس ولو أعجبك أي يا أيها الناس هل من وتاتا المكابة أتل المغول ممكن المكابة كثرة الخبيث فم كرمو بالربا سيال يعني أن الخليل الحلال حلالا نيو من بيبولنا النافع من بنفالا خير من الكثير الحرام الضار حرام بمبا من بتورك yamba sarjama mi gul sai
ibe tala gagalla ha jamba salje mabbi buli kata gagalla e tala mo holul pushana la wonya e pushon tala tala ga mo holma wala gatla malboro ibras sun sai atarat kotla ko kanser be mo bella ko atala sabu ya jalba bulla milliard bi saba la milliard bi saba ga men babu iben anila atala kabule jabo minal be ribade ko kanser bi la katala kabule irati bi kotla la milliard bi saba ga men bay bulla Bitara ya da be wani. Yo kada. No kita ngadi ma. Ibe anila ya mala ngadi ma. Yeah. Kama sha iko aru وغاتنا بتاعي كوجم بوجم بكوي التعذير لام التعذير السجارة سبب أساسي لسرطان القلب والقولون إذا وصفها ما يكون كوني بيسي كلا كيس ولا تام بتريا أنا لكم بقول كنا أمين كيدو كوي ناس بلا كي كان كسرو داون يقيس سلايا كان يسمع هم ولغان بركيز أقول برو بالله لا بك دي ما قل وكفى أكو الله كلا أكو كما جاء في الحديث ما قل وكفى خير مما كثر وألهى أكو من دعياتا أمو وسا كل نفس من كسيا أمو تورو فاتقوا الله يا أولي الألباب اللب موت بنك سولم لب سندومت ولا تاتلا كسي فتيكونو بنك سوماتلا voilà akoko فاتقوا الله علي على لا يامروا اللبتو الغرا فتنقول تجي يا أولي الألباب أتحكي لكسد كل أي يا ذوي الأقول الصحيحة المستقيمة حكي ما كلمة تقول من الحكي المساري وتجنبوا الحرام ألغي يصوبوا حرام ولا ودعوا ودعوه على غاتيه واقنعوا بالحلال ألغي وسا حلال ولا واكتفوا به ألغى وقال وسا كوا ها ألغى حلال ما أهل وسا قناع لعلكم تفلحون على كل سنة سطو القيامة المسلمين دنيا أني القيامة تفلحون من يتا فجأة كفي الدنيا وموت على كيس كانسر على جنبات دي دولو نالغا تجي على كيسي فندين كيف فاتو يا فندين كيف بابي فاتو دروبنا ولا آخر سيلة على لا يعلم كتب من بها على ولا ما نقولوا ألاتا كما دفع با مجان يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم هذا محله حين نزول القرآن يمبكلت يم مؤقت لموقت لبعض فنين كلا ببلورين هذا صحيح كلا بندين أبو غتا بدليل فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون كل من تملون إذا مونين كا من نالو منا ألغا كلا نسايبولو فتنديا ينين كالباما هن كلا فنكو إن الله يكره لكم صلاة يكره لكم القيل وقال وكثرة السؤال وإضاعة المال فتاني ينين كالبا كلا تموتوا مني منا على سيدي كل المساين الله إنولا لا لغا ينين كالو كاسكال كل سريرتي أكا ولا كلا كم هولا كوكا من ينين كالو كوما على غيدياما على تاتو كدونوتي بقولوا mais où be kila tumoto parce que dès que moi mais tabi to bolo masagi yino bolo masagi mais faut mo te foli ça y a kutante nala albata a différence ba ko
هذا تعذيب من الله تعالى لعباده المؤمنين قال مؤمنون أرجو مؤمنون كوريكولو ونهى لهم أن يسألوا الأشياء مما لا فائدة لهم في السؤال عنها يم أصلون سيلان تلفنا ممينتو إذا ينقال كوكوما نفان تمن إذا كانوا كلا مماريكو سانغو كافا كنتو كتاكا كنتو تبادينا ابن عباس كتاكا ولوليا أكراني كاوندولا إرابيني كاكوني سيمو بلاتا مغالا دو موتوفو بيان أكواتلو انت فانتي alors kila mabariga para ka kan kundu ko kuma sun to samanu alban ta bayni gawo jiru ma ba me bayni kala simo ko bulu ko la هذه سؤال بأشياء لا فائدة فيها لا فائدة منافنتولا لأنها إن أظهرت لهم تلك الأمور كتار الأمور تقولي سوا كتار أتى أمري نقول إيه بتا كيلا ديكو سانغو كيلا كومبا كا أدي كومبا ميدي كا أدي أتلو تقول أوبا خلاو كنتو تغترابي كترا على إلى خليفة سيوكو هم ماري ولا ما بيكون أتري بومي نيجانا سيمو ما خوارج هو الدين خوارج لولو بالمرتفع عليما يو ولو المداعش المتي أنين القاعدة والبيكي بيسكرين لولك ولا أكو لهم في سؤال والتقيب عنها لأنها كوات وين سنين كان فنقولوا إن أظهرت نيلا كرمات لهم ومغولين تلك الأمور ربما ساءتهم أسناك الله سنكوتي وشق عليهم سماعها على ما فرنسي قولي عنما بس أبراتك سيقولي روى البخاري عن أنس بن مالك قال إن البخاري لكم كتابه كله أنس بن مالك كتب رسول الله خطبة ما سمعت مثلها قط كلا كتبك صلى الله عليه وسلم كم من كتبه من يغنجه جنبه فلا أنس بن مالك وقال فيها أكو وكتبه كله لو تعلمون ما أعلم لضحكتم قليلا كنا نقول من لون على شيء جل دوندي منا دل ما ملون دل أعمل ما منا على قاتلتا قتاجي على ما يتالا مولي غان كتنياجي هو يتالا خارج النيتالا مول نما ياوجي أبو يتالا أبو يتندلا ولا قاتلا فلون ما ملون على قاتل ما فنان قبل كرم ولي كتولا أمان تلا مالا وبي أفعله ما مالا يا أني على صاحب ولو بتعمل دندو كونيا بقولوا فلو يبلا كوي تقول بيا كان كتلا ما أبي كماري يا كان كتلا مو جيبان أقول بيا كان كتلا نون أقول مول أكيد يا كان كتلا كوبالا كوكو كودوما كوا ما أهلهم كيدو كلي كان يمشي بالنميمة أسمعون لك ولا تميلهم والثاني كان لا يستبرئ من بولي لا جرمت كنت أثار أطفال كنت ولا بكيتم كثيرا كان ذلك سفلا سيما قال فغطى أصحاب رسول الله وجوههم لهم حنين ريكم مجي بيها هولين كتامت كسوف فقال رجل كيلو كوي نعم من أبي كوي منت باباتي قال فلان كوي بابا مو ينتقلت أمالهم بأمالهم جدا ولا غابات خوف بس على ولي على جرب كارم
فنزلت هذه الآية الله كلا كلالنا بابا توفلاي أيني تخلفنا الله كلا بتابو بغنية صلى الله عليه وسلم كلالنا قالوا من قبل لهم ألسك الله كسوي سيسي الله جلوتي إذا أنا بيني كقول من بابا أو نبي كلا موتي كله أو بس سيدبيرم لا سيدبيرم موتي نبي كلا موتي أنا أقول بما تكون مدي يبقى كسلا أنا قام ولا أقول كوكيلا جو من بابا وسا ولا تسوون كمين على لون ناكو كي بابا مو نينتي هذا بابا تنتو بابا تنتو أزعلني ولا ولا ينكر كنت أنا بني أقول لا تسألوا عن أشياء أنا كنا ينكر c'est possible fango azakoti parce que kuta suuko ala ako ko kabe awofo ala ko kal kala ni karo ke kula na fante men na fante ina jam kore voilà وقد رواه البخاري في غير هذا المواضع كو بخاري غا في لا سيما وروى ابن جرير نبوت بس نين بها روى ابن جرير عن قتادة في قوله يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم الآية قال حدثنا أنس بن مالك حدثه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سألوه حتى أخفوه بالمسألة كوي غامينكا هيغا نينكارو دولو نوا أنا فخرج عليهم ذات يوم أنا تيملوندو فسائل المنبر أيضا المنبر كان فقالكو لا تسألوني اليوم عن شيء الكلام من ينكار فيلا الله ينكارو مسيان إلا بينته لكم ألم تجيني كان فهمت النبي فنغر جابالا فأشفق أصحاب رسول الله أن يكون بين يدي أمر قد حضر إن أتنا هنا كتمولو كودو لبي كيلاي أبتسي فجعلت لا ألتفت يمينا ولا شمالا إلا وجدت كلا لافا رأسه في ثوب يبكي كفنا كلنا بقول سا جنة سا كمر سا جاتو سا نسا يبو من بيجمين دي كيلالا أبي بتالا فانو بتاكلنا بكسلا فأنشأ رجل كان يلاها فيدعى إلى غير أبيه غالي إلى كم وقت تجالا أكو فأنشأ رجل كان يلاها كيدو ناتنا بوسيلين أبي يلاها أبي تلنا فيدعى إلى غير أبيه إسا كلي أبابا تودمنت فقال يا نبي الله إذا لك الهبة قاعد يسكلك تكون من أبي فسيباتك إلا أبابا تولادو ألا نقولوا لآبائه وذلك أقصد عند الله ولا أقول قال لك إلا جمع باباتي قال أبوك حذافة أقول بابا محذافة لو أقول فلان يعني أقول حذافة قال ثم قام عمر نازل أو قال فأنشأ عمر فلنا أدامته فقال رضينا بالله ربا كم تدي ألما مارجتي وبالإسلام دينا متديا مثل على تي ندينوما وبمحمد رسولا متديا كيلاتي نا النبي ميالا أيضا بالله متنغرو جنين على أو قال أعوذ بالله من شر الفتن وبيأكو كم بألتنغرو جنين على فتنولا كوكولا قال وقال رسول الله لم أرى في الخير والشر كاليوم قط أكون ما خيرو أني تنوجي يكو بينيو أبدا صورت لي الجنة والنار إماجي نادم تبما كو الجنة جهنم يتتنى مزيرة انت أشيرين جمن على نتا أي ما شلوا جاكو
حتى رأيتهما دون الحائط هنجي ميرون تنيتما أخرجاه من طريق سعيد منا عمرنا تين كماني مايت رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد رسولا c'est-à-dire ala ko ñinin kaaru kumo ha kuntu ala wulula الوكالة على بدنا جل إن شاء الله. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت واصرف عنا شر ما خليت فإنك تغلب بالحق ولا يقضى عليك إنه لا يعز من هاديت ولا يذل من واليت تبارك وتعالى. اللهم ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والصلاة والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.